التورته اديها فتفوته، شوكولاته بالبسكوته، ونغيها يا حلوه نغيها، حتغني لك عنوته. مش خايفه ليه من الزفه، من صغرك فاهمه وعارفه، عايزه الطرحه يا عروسه، من امتى ادوب في اللفه. عليكم لأنه شتوية هلا صيفية صار. شو هذا؟ كنغة. خس عم ياكل خس. خس عم إليكم أنا جايبة اليوم معي بسكليتة على حديقة الحيوانات مشان أتفلفل فيه. بابا معي يلا بسرعة يا قوايا يا رفقات القوايا وأنا كمان قوية. يلا يا قوية اركبي. جوا ما بيعملوا شيء، بس هداك المسكين كبير شرس هو واولاده الكبار شوي. شو بون؟ فرجي الولد متعرش هو شو عم بيعملوا ماري؟ عم يتقاتلوا. عندنا معزات استنى نحن. شو بون المعزات؟ شو بون المعزة؟ ريحتهم معنا حلوة. اليوم عنا البطات أصدقائنا عم يسبحوا مالهم بلداني. الجو ماله بارد اليوم. شو؟ جديدة هي البطة. جديدة. استمتعوا معنا في مشوار البطات. نحن عند البطات ورح نطلع عند الأسد والنمر. شوفوا البطات كيف شكلها. استمتعوا بهالمناظر الحلوة عند البحيرة. يلا. شو هذا؟ هيك خلص مشوارنا بدنا نروح أنا ماري. ما تنسوا تتابعوني، بحبكن كتير.